الإنسان اللبناني في عنده طريقة تفكير غير كل العالم. الإنسان اللبناني كل حياته بيفنيها مشان عائلته، مشان أصحابه، مشان إخواته، مشان جيرانه. الإنسان اللبناني هو اللي بيميز لبنان، طبعا مع الطبيعة، مع كل شيء، مع لبنان القديم، مع لبنان الأخضر، مع جميع. كولو طعمة مبادرة بلشت عند أبو شادي. رحت لعنده واتفقنا سوا انه كل شخص بيجي بياكل ب20,000 بيقدر يترك 20,000 تاني، واذا قاطع حدا جوعان بيوقف وبياكل ببلاش. الشخص اللي حابب يعطي، حابب يطعمي، بيقدم وجبة بينحط عليها رقم بلا اسم، بينحط على تابلو صغير هيك، بيكون قاطع مثلا اللي بده، مشان لا ينزل ولا يطلب ولا شيء، بفوت بيلقط هاي الورقة بيقدمها وبيطلب. بلشت من هون وكبرت المبادرة، ومعكم بمساعدتكم كتير لبنانية برات لبنان وبلبنان هالمبادرة كبرت كتير، ومبالغ كتير كبيرة تجمعت تنقدر نطعمي الوفات من العيال من العالم ونطعميهم لقمة غير شكل. مش بس طعمينا الناس المحتاجين، بس كمان دعمنا الاقتصاد ودعمنا مبادرات كتير صغيرة. اليوم بدي اقول شكرا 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 لكل شخص بعت من 1000 ليرة ل5 مليون ليرة واكثر، وبدي اقول كتير ميرسي لفؤاد صديقي من كاليفورنيا جاردن. أنا كيف فول and I ain't fooling. أنا كيف فول مش معقول. حدايق كاليفورنيا ده أحلى فول، تدوق مرة واحدة تجيبه على طول. اليوم نحن برمنا على أكثر من 30 محل، برمتنا ما كانت توقف، برمنا من طرابلس على صيدا على بعلبك على بيروت، كتير محلات نوصل لعندهم نشتري منهم من منتوجهم، إن كان مونة، إن كان خبز، إن كان منقيش، إن كان طبخة مطعم رزعة دجاج، ونوزعهم لعيال هن عايزة. منا أكل شي سخن، منا ما عندها مونة أو منا قادرة تطعمي أولادها، حتى اشترينا لهم بسكويت. قاعد عم بتذكر 3 اشهر ولا احلى من هيك، كيف بدي انسى ام جورج. ام جورج كنت روح لعندها على اساس تعمل لي ساج، اطلع بالاخر فاهم من عندها ب3 صواني ورق عنب، وتقول لي خدهم معك طعميهم لاولادك، واكل منهم 7 ايام واتذكرها كل يوم. رجعت عند ام جورج مره واثنين وثلاثه، وكثير ناس طلبت مني روح عند ام جورج، هيدي الست يلي عيونها حلوين وضحكتها كثير حلوه، ومع كل المشاكل اللي قطعت فيهم ابدا ما راحت عن وجهها. انا عند وين؟ عند ام جورج. رجعت عند ام جورج، برجع بعرفكم اذا ما بتعرفوها لام جورج. ام جورج بطبي، ارجع لعند ام جورج اللي كلكم طلبتوا مني ارجع لعندها. انا هون الي شي 20 سنه فاتحه وماشي الحال كان، والحمد لله يعني كتر خير الله متدين حالنا. بجيب لك معي سوربريز لك وتطعم الناس اللي جوعانين. كيفني معك؟ انت ما جيتك عقل، جيب لك معي 700,000. ميرسي كثير لك، والله يعطي اللي بيعطي. قلت لها جاي اكل بس عندك وحده لقمه زعتر، ما بدي شيء منك بس لقمه زعتر، انه وحياتك جاي بوسك اقول لك مرحبا. ام جورج من 9:30 بالليل لليوم عملي طنجرتين ورق عنب. صايبه وجهي؟ لا بعد ما بلشت. طيب ما بدي اتعلق مش الحال؟ هلا ايه اكيد. طلعوا الطراوه مثل الزبده من كل بلدان العالم، عم بيحضروك ومبسوطين فيك قد الدنيا، وعم بيعطوك املهم ودعمهم من بعيد، وان الله راد الكل رح يوقف حدك، ويلي بلبنان رح يجوا لعندك. باتر بايتس او النموره او طنط ناديه، هالست الختيار اللي بلشت تطبخ، بلشت تعمل صاج من عمر ال20، اللي بعدها اليوم عم تشتغل، وهالضيعه الكتير حلوه الصغيره يلي شوي منسيه بالجبل قديش فيها عطاء. أنا سعاد. نحن إجمالا نحن بنعمل عنا الباتر بايتس يلي بنعمل كل شيء له بيت. هاي جايز، أنا ماهر خير الله، ابننا لسعاد، بنعمل all kind of nut butter. رح نعمل بيتزا ورح نعمل ساندويتشز.
انه كل العالم عم تدعم رح تدفع نص نحن ونص انت، فنحن اليوم بمليون ليره رح نقدر نطعمي اكثر من 60 ولد يشبعوا يتغدوا يبقى اكل عشيه، يعني غدا عشاء. وثانك يو اول فور يور سبورت. اليوم رح ندعم جمعيه اسمها سبارك، جبت لهم مليون ليره. اول شيء تنوقف حدهم تنسندهم تيكفوا قدر شغلهم، واهم شيء تنقدر نعمل قد ما بنقدر مناقيش وخبز، يمكن 300 او 400 منقوشه زعتر وجبنه. وهلا بعد شوي سبارك رح تيجي تاخذهم وتوزعهم على كل الناس اللي مش قادره بهالايام تاكل منقوشه سخنه وترويقها غير شكل. حنا ايليا يلي رغم كل شيء ما بيقدر يمشي، الحياة كلها برمت عليه، بس بعده مصر انه بده يتصيد ووحده بلا ما حدا يساعده، وبيوعى كل يوم على بكره بيتلقط بالشرايط وبيطلع تيشوف شو الرزقة عم تعطيه وكم سمكة بيقدر يطلع. اسمي حنا أنطوني سلية من قد البترون، قاعد على بطول سلوطة ل 32 سنة. أي شيء بحب كتير البحر، بس صرت خوف بآخر فترة إنه بيعرق له إجرية، بكون عم بشتغل بالبحر بخوف إنه كيف بدي أقول لك جايبين شباك، جايبين له لحنا شباك، رح نعمل له سربريز. شايفوا الثلاث شباك ولا لك؟ طول بعمرك. هول الشباك هلا فرجيكم اياهم جداد خلنج. نسقت انا وجرجي جبنا لك شباك، هو عملهم تعب عليهم. طول بعمرك يا ابو فصار عندك شباك جديد، فمن هلا ورايح ما بقى فيك تطلع سمك عادي، بدك تفرجينا سمك بالكيلوات. ما الله اتفقنا؟ اشترينا مونة من أكثر من 4 ضيع بلبنان، أغلبيتهم من الجنوب. كل العالم، كل هالستات، كل التعاونيات يلي بتشتغل كتير كرمال تعمل مونة طيبة مرتبة ولدرجة مهمة إنه بنقدر نخرج نطهرها برات لبنان. اليوم رح ناخذ اغراض مونة تقليدية قديمة، مونة مزبوطة، مونة بحب اشتغل فيها من أكثر من 4-5 سنين، ورح ناخذهم نروح فيهم عند المسنين بالمنصورية بعد ما نخلص. بالحملة اللي نحن عم نعملها جايب معي مليون ليرة. هالمليون ليرة جبنا فيهم كل هالغراض: مربى الكرز، مربى التوت، مربى التفاح، مربى اليقطين، زيتون، برغل، زيت زيتون، دبس الرمان، خل التفاح، كبيس الخيار، كبيس المقتة، مربى الباذنجان، مكدوس الباذنجان، مكدوس اللوبيا. عم نحكي عن 6 صناديق 7 صناديق مفولين غراض، فهول بيعملوا يمكن طبخات بقيمه ما بعرف 10 مليون، كثير كتار. ابو ميشيل بطرام يلي كمان عملنا قربان، ما كان مصدق انه بدكم تشتروا مني 500 قربانه كل الليل ما نام وخلصهم كلهم سوا، ورحنا اعطيناهم لجمعيات. اليوم وصلنا عند ابو ميشيل، رح ندعمه ونشتري منه الغراض. يس هولي انت المسؤول عن الموضوع، هولي مليون ليره رح نشتري من عندهم غراض ومناقيش وكعك وقربان وكل العده. انا فوتين سرحان، بنعمل منقوش وقربان وكعك. اسمي جورج سرحان. ايه مالك الكعك والقربان رح القرمه معي مسميينه 250 كعكه و500 قربان. كل هول حضرنا اياهم امبارح، هلا رح ناخذهم معنا. تعال شوفوا قديش في، يعني بس كثير مبسوط فيهم. انبسطت كثير بصيدا، انبسطت بالتمشيه بالسوق، عملت ضجه كثير كبيره. هول مليونين ببلش كاونت داون ساعه، كيف رح نصرفهم، شو رح نشتري فيهم، كيف بدنا نعبي التوك توك تنروح نوزعهم لجمعيه بادري بعد ساعه. ريدي؟ اب تو ات؟ ريدي. يلا ليتس جو. 1 اور بالسوق، خلينا نفوت. 10 أبطال خبز.
فضي لنا كل الطاوله. اليوم رزقه من الله رح تقول لك انا حشتريهم كلهم منك هلا ب3 دقائق، وفيك تروح تدب غراضك تروح ترتاح اذا بدك. من السوق القديم نطلع على بادية. وصلت لدرجه رجعت على صيدا. بادري جمعيه بتاخذ الميدوس والاجواء بقى بالمطبخ شيء كتير كتير حلو. دقيقه ما لحقت على لساني. انا جايب لك معي مليون ليره. 1000 مليون ليره. بهالمليون ليره رح تعمل قد ما فيك قد ما فيك قد ما فيك سندويشات. حزيد هون مني انا وكفي فيه. يلا اوكي. حبيت كتير الفكره اللي برمنا فيها على الاسواق. طرابلس. جود مورنينج، صباح الخير. وعدكم بطرابلس ورجعنا على طرابلس. رح نبرم، رح نتمشى، رح نشتري بالسوق القديم، وان الله راد بنعمل فرق قد ما كان، يعني على قد امكانياتنا بالمنطقه. رح نشتري منك 6 سحرات وتروح تنبسط تتسلى. شو رايك؟ جيب مي 5. يلا. إذا اليوم أخذناهم منك بتروح ترتاح؟ ايه خلص؟ خلص بتروح بتنام؟ ايه بنكون نحن ريحنا لك نهارك وتقعد بالشمسات؟ نعم اكون دوي بتعمل دوي. يلا رح ناخذ منك كل هول ايوه وتروح ترتاح. شو عندك هلا خالص؟ كلهم عم لي اياهم تاخذهم معي. بدي الكيلو 1250 حسب لي هول كلهم. اوكي، شو اخذنا؟ حمص؟ اخذنا شوي رز، فاضل كان عنده حمص اخذناهم عم بيزن لنا اياهم وراح عدس. 16 كيلو 216. بدي هول لكل عائله يطلع لها اتليست علبه كبيره غندور، لانه كل الاولاد ما بيعرفوا بشيء اسمه جوع، بدهم ياكلوا بسكوي وينبسطوا. هول الاغراض اللي عم نشتريهم كلهم عم يتجمعوا هون بالاي سي ورح يتوزعوا بعد شوي. علبك. وقديش في ناس ساعدتنا، قديش في ناس مشيت معنا، قديش في جمعيات استفادت، قديش في شبيبه حست حالها انه نحن رجعنا على ضيعتهم او على مدينتهم، وقديش قدرنا نعمل فرق فيها. اليوم رح اعرفكم على جمعيه اسمها سيف سايد. حسين صديق كثير قديم. بونجور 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 انتوني. اهلا وسهلا فيكم علبك. بدي كل شيء شغل بعلبك، شغل السهم تبعنا. جيبي لي خس وكرز وتفاح، كل شيء اغلبيه الاشياء يعني انت سلمها اللي بدك اياه، صناديق من اشياء من هون من بعلبك. هذا انتم نستفيد نحن نستفيد، اجر ومحبه للناس الفقراء. يلا لعيونك 500,000 بدي فيهم رز وعدس وهول كيس البرغل عجبوني. سكر، ملح، حمص حب. اذا فيك عندك شغل بالبقاع مشي لي شغل البقاع، شو عندك حبوب شغل البقاع مشي لي اياه. هلا اول مره اكتبته اجل. طيب اوكي يا حبيبي. اثنين 4 وهي 5. شكرا عيونك. هيدي 500 هيدي حق اغراض. هاي حق اغراض. اوكي ومني 100 تقدمه لجمعيه سيف سايد بصيروا 600,000. كتر الله ما في منك. 100,000 مني انا شخصيا. حبيب القلب. طيب ناخذهم كلهم منيك وتروحي اليوم ترتاحي بالبيت، اليوم نهارك نصيب رياحه. اهلا وسهلا فيك. اتفقنا؟ اتفقنا. عظيم. حسين كلهم. فكرة طبخة رزعة دجاج شغلة كتير كبيرة، يعني عم تتخيلوا على أكبر طبخة رزعة دجاج قدرت طعمت 500 شخص أو 1000 شخص، وآخر وحدة طعمت 1200 شخص، وصارت تشالنج أي مدينة بتعمل طبخة أكبر من الثانية. عملنا 3 وإن الله راد بنعمل أكثر بكتير. هيدي اخر علبه. يلا الفان ريدي تو جو. عطوا يا حي. راح يعطيكم العافيه كلكم. ، 400 صحن بلش التعباية فيهم من الساعة 7 الصبح.
كل بورسيون هي خبز، سلاد ورز عجاج. واحد فرح جمعيه حبيتها كثير، حبيت كثير كيف بيشتغلوا المناقيش اللي بيعملون، مناقيشهم القرشه السابلي ستايل شي خوات. الكوكيز اللي عملناهم لاس او اس كمان كانت شغله كثير حلوه. رح نعمل مع سترينج كوكيز اكثر من 500 كوكي، اكثر من 500 خبزه تنعطيهم لاس او اس. مليون ليره، مليون ليره. رح نحط لك كمان. نحن اليوم كل هول اللي عم تشوفون رايحين لجمعيه خيريه للاس او اس. في هون 500 كوكي، 500 حبه كوكي، وفي عنا 500 خبزه من كل الانواع. هول كلهم دونيشن رايحين لمبادره كول وطعم اللي مكفينا على اس او اس. بعدين طلعنا عند ساج سيدي. مليون ليره رح ناخذ فيها خبز. 1000 رغيف صاج يلي هن تقريبا رح يكونوا 5 5 5 او 8 8 بكل كيس، 10 10 يعني عنا 100 كيس. تحضروا كلهم سوا يحني هون. طلع حقهم مليون ليره، الرغيف ب 1000 ليره. جورج خوري وعائلته بالعقوره بمجد العقوره كمان كانت شغله كتير حلوه، ورجع دق لي بعدين وقال لي قديش الناس عرفت فيهم وبلش يبيعموني، وهذا هو كان الهدف، انه نقدر نقلع لهم البزنس تبعهم اللي عايش منه 4 اشخاص بالضيعه. كل شيء مواسم بوقتها بنعملها موني. فانا اليوم بمبادره كول وطعم جايب لك مليون ليره، رح اعطيك اياها، رح اشتري فيها كل الاغراض، حطي لهم بهالسله، حبيت السله ما في سؤال، وراح اخذهم واعطيهم لجمعيه خيريه، وان شاء الله من هلا ورايح كل العالم يلي رح تشوف شو رح ناكل ورح تشوف شو عم نعمل تجي توقف معكم وتساعدكم انتم كعائله لانه بتستاهلوا. ام ريمون بددي وال1000 صاج يلي كانت هي وبنتها انه كيف بدي اعمل 1000 صاج؟ انا مش عامله 1000 وحده بحياتي، وعملت كتير فرق، اخذوهم على صغارتها وتوزعوا باقل من نص ساعه. نحن هون بأردة، أردة رميلة. أنا اسمي غالية فضل الله، بيعيطوا لي أم ريمون. إلي 10 سنين أنا بشتغل على الفرن. اشتغلوا 48 ساعة وما لحقوا، كانت شغلة كتير متعبة. عملوا 1600 رغيف صاج، 1600 رغيف صاج. رح نطلع هلا نعطيهم لجمعيه اسمها Gestures from the Heart. باروك اكثر من 35 ستاند، اكثر من 70 عائله، اكثر من 20 ضيعه. وساعة طلعت لعندهم قلنا لهم يلا رح نشتري كل شيء، واليوم ما حدا بفل على البيت معه اغراض. قديش رسمت بسمه على وجوههم هول الناس اللي رجعوا على بيوتهم على عيالهم وقالوا نحن اليوم استرزقنا كثير منيح. بمساعدة جمعية فرح ومساعدة محمية أرز الشوف اليوم رح فرجيكم اياهم. كانوا متعلقين على الجايبة. سوري معي هون هلا بنلمهم. معي هون يعني إذا بدنا نعمل لها سيناريو ما بتزبط. معي هون 9 مليون. 9 مليون، هول 9 مليون هن إلكم كلهم. ما حدا يفل على بيته مش الضحكة على وجهه. اخرتها ساعة رحت عند صديقي ايف وقلت له ايف بدي 5000 ربطة خبز. 5000 ربطة خبز، 5000 ربطة خبز يعني أكثر من 10000 شخص إذا اعتبرناك شخصين أكلوا ربطة خبز على جمعة، يعني أكثر من 5000 عائلة.
هون للبيت، بس خلصنا تعباية كل هذا الكاميون بعقلي. بشكر كل واحد عم يساعد المبادرة اللي اسمها كول وطعمة. ثانك يو فور كاليفورنيا جاردن، ثانك يو لأكثر من 40 شخص بعتوا مساعداتهم. إن شاء الله هالمبادرة تضلها مكفي. إيد بإيد كلنا مع بعضنا بنرجع بنرد لبنان على أمجاده، وبنوقف كلنا حد بعضنا، لأنه بلبنان ممنوع حدا يجوع. وكل هول بمبالغ كتير صغيرة، واحد بيقدر يعمل فرق كتير كبير بمبلغ صغير. وخاصة اليوم اللبناني ممنوع يجوع وما رح تنكسر رقبته، لأنه أحلى بلد بالعالم وأعظم شعب بالدنيا، وسوا بقدر نعمل فرق كتير كبير.